بصراحة أنا كنت ناطرتك تفوت من الباب حسن علي. أساساً أنا هيك. بتفكريني رح فوت من الباب؟ بفوت من الشباك. لكن فريدة تعالي تعالي، بدي آخذك مشوار بالبحر. شو خطر على بالك تساوي؟ صداقي روح جيب فريدة وامسكها من أمرك ايدها. ريس. يلا يا الله. يلا خفوها شوي. هات. قلي صداقي شو قصته معلمك؟ خالتي الريس بده ياخذك مشوار بالبحر، تفضلي. تعالي فريدة، تعالي لعندي يا قلبي، تعالي. ملكة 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 قلبي. يلا والله بصراحة فاجأتني كثير حسن علي. انتبهي انتبهي، دير بالك. اقعدي هون، اقعدي اقعدي. تمام. وهي قاعدة. ليلي لشوف، عجبك اليخت؟ اسمعيني منيح، إذا عجبك أنا بدي اشتريه خصوصي لإلك، ولهيك بدي إياكي تتفحصيه منيح. مو المهم إنه يعجبني إلي، المهم يعجبك إلك حسن علي. كيف يعني مو مهم يا عمري؟ طيب أنا ليش لحتى اشتري يخت ما عاجبك مثلا؟ بردانة تعالي دفيكي. لا مو بردانة. بلا أكيد بردانة. لا تاخذ وش كثير حسن علي، تمام؟ بعد عني. لك فريدة. بعد. صداقي. ايه؟ خليهم يجهزوا الأكل. حاضر ريس. يلا روح أنت. فورا ريس. نضل حالنا. يا الله. تعالي تعالي، حاسك بردانة. لا لا دفيانة دفيانة. تعالي تعالي. لا مو برد، حاجة تقرب علي حسن علي، خلص بقى. إن شاء الله يكون الخاتم اللي منقيه حلو. كايا عم تتصل فيني، رح أضحك عليها شوي. مرحبا. أهلين. تفضل كايا بيك. شكرا، يسلموا إيديك. العفو. ألو؟ ألو يلدز؟ قدرت تلاقي نقطة ضعف عند المدير المالي، لهيك تعالي على الشركة وخلينا نحكي. كيف بدي اجي اندر؟ مو ظابطة اجي ابتز الرجال اللي بيشتغل عند عمي بالشركة. اف. okay، أنا بحكي معه معناتها. أنتي شو عملتي؟ إجا كايا لعندك؟ ايه إجا، بس بصراحة رح أقول لك من هلا القصة ما رح تزبط أبداً. كيف ما رح تزبط؟ شو قال لك؟ يعني حاولت إني أفهم منه شيء بس ما قدرت بنوب، مشاعره تجاهك بردت. شو عم تحكي يلدز؟ شو يعني بردت مشاعره؟ الصبح كنا سوا. يعني ممكن يكون ما عم بيفكر فيكي بجدية، لهيك لا تتأملي كثير. المهم بحكي معك بعدين بالتفاصيل، هلا لازم سكر. يلا bye. ألو ألو. ضحكت عليها شوي، كانت رح تبكي. بسيطة. طبعا انت هلا فرحانة بهالشي مو هيك؟ لأنه بعرف إنه النهاية حلوة. وين المشكلة؟ شو رأيك؟ هذا معروف كتير. كيف؟ ايه، هذا الخاتم حلم كل مرة تلبسه. يعني اندر مالها مثل كل مرة. يعني برأيك ما حتحبه؟ هذا ما رح يعجبها، اشتري شيء أكبر من هيك. لو سمحت في شيء أكبر، لأنه اندر بتلبس إيه شغلات ثقيلة وفخمة. طبعا في. مثلا شوف هدول كايا، شوف في هدول. وهاد؟ ليك هالخاتم كتير حلو، مشغول بدقة عالية وفي ألماسات كتير إذا انتبهت. ما في داعي لكل هالتفاصيل، أنا عجبني. إمتى فيني أمرق آخده؟ بكرة فيك تاخده. تمام، شكرا لك. العفو، أهلا وسهلا. إن شاء الله ألف مبروك كيوش. شرفتونا. شكرا لأنك ساعدتيني بحل هالقصة. أخذت خاتم حلو كتير، وحتى كان أحلى خاتم بالمحل. منيح إنك إجيتي معي يلدز، وإلا خاتمي ما كان عجبها. حتى لو ما عم بشتري لإلي بنبسط، لهيك بتقدر تجيبني معك دائما. أكيد، شكرا لك. هلا اسمعني، قد ما فيك تبارد على اندر وخليها تجن شوي. يعني ما فيني مثل لهالدرجة، بس رح أعمل جهدي. والله إذا بتعمل هيك بعد ما تفاجئها رح تزيد فرحتها أكثر بكثير. رح جرب يلدز، لا تاكلي هم. تفضلي. يا الله، مو عاطية فرحتي لحدا. تفضل. قالوا لي انك طلبتيني. صحيح بلال بيك، اقعد لو سمحت. خير ان شاء الله. أنا بدي أطلب منك طلب بلال بيك. تكرمي، إذا بيطلع بإيدي ما بصر. مثل ما بتعرف كايا بيك مقرر يبيع أسهم أخته ويسافر، المرحومة شاهكة. إيه عندي علم. وطلب منك وراق بتخص الميزانية. والمفروض هالوراق يكونوا صاروا عنده هلأ. no no no، ما عم بحكي عن هدول الوراق، أنا قصدي وراق الميزانية الأصليين. ما فهمت. بلال بيك، يمكن أنت ما يكون عندك علم، بس هالوراق أخذوا وقت كتير طويل لحتى وصلوا لعنده. رح أحكي وأنا معتبرتك بريء، بس بصراحة شاكة إنه هالوراق مزورين بلال بيك. اندر خانم، مستحيل يصير مثل هيك شيء، مستحيل. تعرف كيف ممكن يصير؟ لما حسن علي بيك يكون بده هالشي، صح؟ وقتها كل شي بيصير. بلال بيك، بدي أعرف شو اللي عم يصير بالشركة من ورا ظهري وبأسرع وقت. وإذا افترضنا إنه اللي عم يصير انكشف بشي طريقة، رح تتحمل المسؤولية. بعتقد ما في داعي ذكرك. وإذا قلت لي ممكن اسمك ما ينذكر بالمرة. يعني بصراحة بالمناسبة أكيد أنت ما بتحب إنه مدامتك تعرف إنه في عندك حبيبة غيرها، ما هيك؟ ما بدها شيء، بس بتعبي المعلومات هون، ماشي؟ بتعرف يعني اجت زهراء وهلا كملت معنا على معك. اساسا ماني فهمان شيء بالمره، يعني ما بعرف نحن بنحب بعض ولا نحن رفقه هلا ولا شو، ما عاد فهمت. لو تعرف قديش متضايق امير، لانه مشاعري كلها مخربطه وعندي فراغ عاطفي وقله نوم وما في قابليه للاكل والشرب وما في صبر، يعني كل هدول. انا والله العظيم مو عرفان شو بدي اقول لك جابر، كل مشاكل العلاقات العاطفيه طلعت موجوده عندك هلا، معقول؟ هادو ما حكيت لك عن الفصول اللي عم تعملها فيني. لا تحكي لا تحكي، بعرف. تعال خلينا نغير شكل ونشوف الصبايا هنيك، امشي. مرحبا، كيفك؟ مرحبا. انت مو نفس رفيقته لأمير واسمك تذكرت اسمك نجلة صح؟ شو أخبارك؟ انت منيحة؟ يعني بعرف انك متضايقة مني، بس لا تتضايقي، انسي كل اللي صار هداك اليوم، لأنه أنا مالي علاقة بأمير ولا بأي شيء. أمير ما بيهمني بنو. كيف يعني ما بيهمك؟ انت ما اجيتي لهون مين اللي قال لك؟ اطلع على هنيك شوف مين في على الجنب الثاني ولا؟ أنا هيك فكرت. شو؟ حبيبة قلبي أكيد إجت لحتى تشوفني، اشتقت لي بعرف. ولك أجدب من وين رح تعرف إنك هون؟ وهي زهراء عم تعطيها المعلومات اللازمة ورح تهرب البنت. يعني أنت بتشتغلي هون؟ مو لحالي، كلياتنا بنشتغل هون. مين أنتو؟ ما فهمت. طلعي. بوس ايدك اعمل شيء، اي شيء جابر، المهم اقنعها انها تضل هون. يلا. شو بدي اقول لك؟ لا تجذبها. هلا يلا. خليني اعطيكي استمارة تسجيل، تعالي شوفي. اهلين نجلة، اهلا وسهلا، كيفك؟ اهلين. رح نحكي لك فورا عن عروضنا، بعتقد انه زهراء حكت لك شوي عنها، بس كمان نحن هلا عاملين عرض 12 درس مجاني اذا بتحبي تستفيدي منهم، وطبعا بتشرفينا بنادينا الجديد. في بيلاتس؟ فريدة، قديش شعرك حلو وهو عم يطير من الهوا. انتي قديشك حلوة والجو حلو واليخت حلو كمان. ايه صح، معك حق، اليخت حلو كتير والجو حلو كمان، وطبعا المشوار بالبحر فكرة حلوة وبتاخد العقل كمان. لهيك إذا عجبك هاليخت رح اشتريه ورح آخذك مشاوير دائما فريدة. حسن علي يا قلبه، ما بعرفك بتحب المظاهر لهالدرجة. فريدة، مين قال لك إنه أنا بحب المظاهر؟ أنا بدي إنه هاليخت يعجبك وبس، لأنه صدقيني فريدة مهم كتير بالنسبة إلي إنه يعجبك. شو الموضوع؟ ليش خفر السواحل جايين لعنا؟ هدول جايين لعنا فريدة. يا ربي دخيلك. شو القصة؟ صداقي تعال لعندي. خير؟ شوفي، ليش يا ترى خفر السواحل جايين على اليخت تبعنا؟ والله ما بعرف. يا ربي دخيلك، إن شاء الله يكون خير. شوفي. خير إن شاء الله. يعطيكم العافية. الله يعافيك يا ابني، تفضل. وصلنا بلاغ بحقكم. من شوي اجانا خبر على الفرع انه في مهرب مخبي ذهب باليخت تبعك، ولازم نفتش. أنا متأكد إنه في سوء تفاهم، ليكو أنا الريس حسن علي كويجو استأجرت هاليخت مشان أطلع فيه مشوار. لو سمحتوا. بس نحن معنا إذن بالتفتيش. إيه صح، معكم إذن بالتفتيش، بس أنا رجل أعمال محترم وعندي شركات وما بتدخل أبداً بهيك قصص ما قانونية، شو ما صار. من بعد إذنك، سمعت الضابط، لازم نفتش. طيب فتشوا قد ما بدكم، شرفوا. بس عفوا، شو في داعي لهالشيء؟ صداقي اسكت. تفضلوا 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 تفضلوا، فتشوا فتشوا. ارتاحي فريدة، لا تضلي واقفة، اقعدي. هو شو قصده بتهريب الذهب؟ ما فهمت حسن علي. ليكي فريدة، خليني اشرح لك الموضوع هلا. في ناس ما بيهم القانون.